Imagine the girls round town assemble, the traveler's son, they come asking where he came from, 'cause they watched him washing his face near the pond, a curious boy, and they wonder where he came from. He says, I've seen the world's most beautiful places. Still I feel as if I'm a walking machine, watching it all through a screen. There is nothing in between. To me, this might as well not be real. هذه الرواية تدور حول حلمي، ما أن أتته فرصة الجلوس وحده حتى بدأت تتقاطر عليه أفكار كضيف حضر على غفلة، حتى ظن بأن صوت تنفسه البطيء لرجل آخر ليس حلمي، غريب جالس يتأمل في شريط حياته ليجد أن ليس له حياة. الوظيفة تجبره بالذهاب إلى المكتب، يعود به الزواج إلى البيت، يدفعه الملل إلى الجلوس في المقهى وإضاعة الوقت في الحوارات الفارغة، يدخن بسبب الانفعال، وفي النهاية بعد كل هذا يرمي به التعب إلى الفراش ليعود لنفس الدوامة في اليوم الذي يليه. 25 عاما مرت من حياة حلمي على هذا النمط المعيشي، ازداد في الطول والعرض، وازدادت معهم الواجبات والأوامر التي تقيده وتخنقه. الأصول، التقاليد، هذا عيب، لا تفعل هذا، هذا ليس مستواك، كلام الناس، اللباس حسب الموضة، البرستيج هو هكذا. ليدير حلمي رأسه في ضياع، ينظر في جنبات بيته بغرفه ال5 الضيقة وسقفه المنخفض، وهذا كله ضد ذوقه، لأنه اختيار والده الذي اشترى الأرض وبناها على الشاكلة التي يحبها هو، وليس البناء فقط بل أيضا تفاصيله الصغيرة من آثاث وديكور ولوحات، خاصة لوحة دافنشي التي كان والده يخبره بأنها تحفة فنية، لكون اليدان تبتسمان، ليكتشف بعد ذلك بأنه ليس رأي والده وإنما قرأ عنه بجريدة. وهذا ما يفعله أغلب الناس، يتشدقون بأفكار وآراء الآخرين التي قرأوا عنها أو سمعوا بها وينسبونها إليهم ليظهروا بأنهم مفكرين أو مثقفين. ومع ذلك حلمي لم تعجبه اللوحة، ولكنه اختار أن يصمت وأن يومئ برأسه بأن يتفق مع أبيه من باب الأدب والاحترام، وهو ما زاده كرها لهذه الصورة، لأنه لم يقل فيها رأيه بكل صراحة. كان والده رجلا مسيطر، يأتي كل جمعة ليرى إن كانت أوامره لا زالت قيد التنفيذ، فتح النوافذ للشمس، لأنه كان يعاني من الروماتيزم، وكان يلزم كل من معه بشرب اليانسون بدل الشاي، لأنه يعاني من الضغط، رغم أن الآخرين بصحة جيدة، فهو أشبه بالقائد، والعائلة جنود تتلقى الأوامر وتنفذ دون نقاش. يعيش حياته وحياة عائلته، الأب كيان والعائلة فقط كائنة لا تناظر ولا تفكر، لدرجة أنه حتى بعدما تخرج حلمي وأصبح له دخل قار به لا زال يستشير والده في أي مشكلة، لأن الخوف لا زال في دمه من أن يحسم أي أمر بشكل مستقل. ظل طفلا كبيرا حتى أن زوجته أمينة اختارها له والده، لدرجة أنه لا يعرف هل يحبها، هل يكرهها، هل يراها جميلة، ماذا تحب، ماذا تكره، فوالده قال بأنها جميلة، فأجاب حلمي وراءه كالطفل: نعم جميلة. وها هي معه الآن في البيت الذي لم يختر فيه أي شيء، يحس أن كل شيء
غريب عنه، أقواله أفعاله، حيث كان يعيش في فتور وبلادة، لا أفكار واضحة، كل شيء يسير بتلقائية وآلية. حتى مات والد حلمي ليجد نفسه وحيدا من دون سند، تائها تماما دون وجهة. تردد ل3 أيام لتوقيع شيك معاملات، ينتظر والده ليظهر ليسأله هل يقوم بالتوقيع أم لا. وقرر حلمي أن يحمل أعباءه لوحده، ذلك أن ميراثه لوحده فقط أراضٍ شاسعة وواسعة، عقارات وسندات بنوك، ثروة كبيرة فوجئ بها حلمي. أعلم أيها الأكاديميون الأعزاء الأفاضل، تدعون اللهم فاجئنا وأنعم علينا كما أنعمت على حلمي، يا رب يا رب. ومع مرور الأيام اكتشف حلمي بأن الإجراءات والمعاملات المالية التي كانت تخيفه لا تحتاج إلى ذكاء، فالأموال تحصن نفسها في البنوك، والأرباح تتزايد في سوق البورصة، ولا يفعل شيئا سوى أنه كل سنة يقوم بجمع الأرباح. وبدأ ذهنه ينصرف إلى أفكار أخرى تتعلق به كحلمي. بدأ يبدي رأيه فيما يأكل، يقرر متى يبيع أسهمه، وبدأت بوادر الجرأة تظهر عليه بأن يقول رأيه، وبدأت قوة لا تتملكه، وبدأ يقولها بكل أريحية، لا لا وألف ألف ألف لا. بدأت سلوكياته تتغير، وبدأ يرى الفوهة الكبيرة بينه وبين ما يحيط به، ويرى أن كل شيء ليس سوى روتين ورتابة. ليأتي يوم ستتغير فيه مجريات حياة حلمي، حيث أخبرته زوجته أمينة بأنها ستقوم بحفلة عيد ميلاد لابنهم، وهذه السنة ستكون حفلة خاصة، حيث ستقوم أمينة بدعوة الأصدقاء على عكس السنوات الماضية، إذ كان والد حلمي يرفض فكرة دعوة الآخرين، وهذا ما يجعله يدخل في نقاش مع أمينة التي كانت تحاول إقناعه بأن الحفلة ستكون أفضل بوجود حضور أكثر، ما كان يثير غضب والد حلمي. فرح حلمي بهذا الخبر، وعند عودته بالمساء توقف حلمي واشترى أوراقا ملونة، صواريخ وباقة ورد وقرد يصفق. دخل غرفته وأخذ القرد وبدأ يلعب به، فدخلت عليه زوجته أمينة فوجدته يلعب فتفاجأت بذلك، ثم بدأت تلعب به هي أيضا، وأخبرته بأن الحفلة ستكون رائعة، وأخبرته بأنها قد قامت بدعوة الجيران وصديقتها فاطمة التي رسم لها صورة في ذهنه حسب ما يسمعه عنها من زوجته أمينة. خرج حلمي من غرفته وبدأ ينظر إلى ديكور غرفة الضيوف، أصبحت أكثر حياة بسبب الحفلة، وبدأ باختلاس النظر إلى الضيوف، وكانوا 3: جاره الأستاذ عزيز وزوجته نادية وفاطمة المحامية. تتبع حلمي فاطمة وتحركاتها. في الأول لم يستطع من النظرة الأولى تحديد إحساسه اتجاهها. بعد مصافحته لها تفقد حلمي تفاصيل جسدها ووصفها بدقة، عيناها بهما بريق، شخصيتها جريئة ومقتحمة، كلماتها مبادرة، كانت عكس زوجته أمينة تماما، حيث كانت أمينة سعيدة بوجود فاطمة، تقول عنها هذه هي رائدتي، هذه هي القائدة، رئيسة الحركات الطلابية والإضرابات، رئيسة كل شيء، وكانت معالم الزعامة تبدو عليها. نظرت فاطمة إلى حلمي بعينين فاحصتين ونظرة ثابتة، وبادرت قائلة في تحدي: أنتم الرجال تصابون بالدوار عندما تسمعون عن امرأة تقود وتأمر. فحاول حلمي أن يثبت نظره هو أيضا. المرأة لا تحتاج إلى الإضرابات والمظاهرات لتأمر وتقود، نحن نحبها ونسلمها ذقوننا، فيصبح الرأي رأيها والكلمة كلمتها. لترد فاطمة: أنا أرفض هذه القيادة التي أفوز بها لمجرد تنازلكم، إنه غرور منكم وأنا أيضا لي غروري، أريد أن أغتصب حقي بيدي وآخذه رغما عنك، أتسمع الكلام؟ وتصفق أمينة زوجة حلمي في سرور.
هذه هي المرأة التي ستريكم مقامكم. ليرد حلمي: إنها لن ترينا مقامنا، ولكن ستسعى إلى حتفها بيدها. ستتحول إلى رجل. نرحب بأن نكون نساء نجلس في البيت، نأخذ نفقة ونشتري لأنفسنا بذلات أنيقة، وأن نستمتع بحياتنا. إنها ورطة يسرنا أن تقعن فيها. أنا لا أمانع أن أتنازل، لكن عن الشقاء وعرق الجبين. تنظر إليه فاطمة في دلال: هل يمكن أن أتحول إلى رجل؟ إني أعمل منذ 5 سنوات، انظر جيدا. يقهقه الأستاذ عزيز ويقول: إنك لا تغلبهن يا صاحبي. اسمع نصيحتي، فالطريقة الوحيدة لتغلب المرأة هي أن تجعلها تحبك، فحين تحبك ستقتنع بكلامك وستكف عن إزعاجك. لتجيب فاطمة: لماذا تصرون على تصويرنا هكذا؟ مخلوقات عقولها في عواطفها، مخلوقات لا تفهم ولا تعقل. أنتم واهمون أيها الرجال، ضحكنا عليكم وروجنا هذا الوهم. أدخلنا في عقولكم أننا مخلوقات عاطفية قليلة الحيلة، وأنكم شطار وأقوياء، لنأكل عقلكم ونأخذ ما نريده، تماما كما نفعل مع أطفالنا. وتصفق أمينة وتقف وتجلس في سرور وتقول: أتسمعون؟ ضحكنا عليكم كما نضحك على أطفالنا. ويقهقه عزيز ويمسح على رأسه الأصلع ويقول: أنتن يا نساء لا تجدن إلا الثرثرة. إن الله لم يقطع ضلعا من آدم ويصنع منه حواء، ولكن في الغالب قطع لسانه وصنع منه امرأة. وخصوصا حينما تكون محامية مثل فاطمة، تكون مخلوقة من لسان أصلي. لترد فاطمة: أنا شخصيا أعتقد أن الله قطع أصبع حواء وصنع آدم، وما زالت المرأة إلى الآن تصنع الرجال بأصبعها، تشير إلى أي مكان فيتبعها الرجل، وما يلبث أن يصبح زوجها. وأنا في المحكمة أشير بأصبعي وأنا أترافع وأنقذ أعناقكم يا رجال من المشانق، هكذا بأصبعي فقط. تحتضن أمينة فاطمة وتهلل: أتسمعون؟ بأصابعنا فقط. ويقهقه الأستاذ عزيز: لا فائدة من مناقشة امرأة، إنك تلف وتدور وتسلم لها بكل ما تريده، ولذة إرضائها تفوق لذة الحقيقة. أنا شخصيا أرفع الراية البيضاء وأسلم. لتتدخل أمينة وتقول: برافو برافو فاطمة، لقد ربحنا القضية. تضحك فاطمة وتهتف: أين مؤخر الأتعاب؟ لتجيب أمينة: لقد أعددنا لك عشاء شهيا. لتجيب فاطمة: رائع رائع يا أختي. وعلى العشاء كان حلمي يراقب الأستاذ عزيز الذي كان قصير القامة في 40، رأسه صلعاء في منتصفها، والشعر الأسود والأبيض يكسوها من الجانبين. يتكلم بحدة ثم ينفجر ضاحكا لوحده. طوال الوقت لم يرفع الأستاذ عزيز بصره عن فاطمة، كأنه يأكل منها ولا يأكل من الطبق، لأن الطبق يفرغ ولا يفطن إليه. وكان الكلام حول الطاولة عن المحاماة والمفارقات لمجال هذا العمل. ثم تكلمت أمينة عن قضية تخص حلمي، فعرضت عليه أن يسلم القضية لفاطمة لتعالجها بعبقريتها، وتبدي فاطمة استعدادها، وحددت له مبلغ الأتعاب، فوافق حلمي قائلا: اربح القضية وخذي أتعابك. لتجيبه فاطمة: اتفقنا، سأنتظرك غدا في المكتب. أحس حلمي بالخجل كأنه موعد غرامي، فنظر إليها برهة بجانبي عينيه، فرأته ينظر إليها خلسة. ابتسمت وأشرق وجهها في غرور، مما ضايقه وأشعره بالغيظ، فأراد أن يسخر منها وقال: أريد أن أعيش حتى أرى كل القضاء نساء، وأشاهد فشل كل المحاميات بعيني. نحن الرجال نكسب لكن القضايا، أنتن تصعبن علينا. ولو كنت قاضيا ووقفت أمامي تبكين، كنت سأعطيك البراءة لمجرد الشفقة. فأجابت فاطمة في بساطة: حين يصبح القاضي امرأة والمحامي امرأة، فسيكون المتهم رجلا، ولن تهمنا القسوة آنذاك، لأنها ستقع على دماغكم. ليرد حلمي: حين ذاك سنترك لكن الدنيا ونذهب لنعيش في القمر أو في أي كوكب آخر. وتجيبه فاطمة: أحقا تستطيعون؟ وهي تنظر إلى حلمي وكأنها تخبره بأنك لا تستطيع حتى أن تترك الكرسي الذي بجانبي.
هنا ينتهي الجزء الأول من الرواية، ولا زالت الحفلة مستمرة. سنسترسل في الفيديو القادم إن شاء الله عن ما ستؤول إليه الأحداث مع حلمي وفاطمة. دمتم في رعاية الله، ألقاكم الفيديو القادم إن شاء الله.